السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الخالق بن حومين في درس جديد. اليوم إن شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا لو دياغرام داكتيفيتي. كيف ما وعدتكم درت واحد السونداج. العديد من الزملاء أو من المتتابعين طلبوا مني أنني ندير هاد لو دياغرام. فوالا اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا لو كور، وغادي نشوفوا علاش كنخدموا بهاد لو دياغرام، اشنا هما لي نوسيون اللي خاصنا نعقلوا عليهم، و ونحاولوا ابخي ان شاء الله في دي فيديو اخرين غنحاولوا نديروا كيلكو زيكزيرسيس. بالنسبه للناس اللي كيلتحقوا بنا اول مره كندعوكم انكم تشوفوا لي فيديو اللي داروا قبل، وما تنساوناش بالدعم. ça veut dire انكم تابوناو في لاشين وتخليو كومونتير، وعلاش لا ما ديروش لايك الى عجبكم الفيديو. Donc diagramme d'activité, parfois كيكون انه لو بروف كيدوموندي لي étudiants انهم يعطيوهم ان التلاميذ يعطيو quelques définitions. C'est pourquoi كنحاول ندير دي ديفينيسيون بلو فرونسي، مي ليكسبليكاسيون هي توجور كنحاول نشرح لو ماكسيموم بوسيبل بالعربيه. Donc tout simplement le diagramme d'activité، كوم سون نو لانديك كتشوفوا انه لو دياغرام ديال لي اكتيفيتي. اشنا هما لي اكتيفيتي؟ هما النشاطات، هما المجموعه ديال لي اكسيون اللي كيداروا باش كديفيني نورمالمون واحد البروسيسوس. واحد لو بروسيسوس لوغسكون بارل ديال واحد البروسيسوس باغ اكزومبل، كنقول لك اشنا هما لي اكسيون وبلا لي اكتيفيتي اللي خاصهم يداروا ملي كتبغي دير مثلا قهوه. مثلا كتبغي تصاوب قهوه، اول حاجه كدير دونك كاين ايتيليزاتور ياك اللي هو الكلاس، هو لاكتور. الا بغيت نصاوب قهوه غتخصني ماشين ا كافي، دونك ماشين ا كافي. اول حاجه كيدير ليتيليزاتور باغ اكزومبل كيمشي كي الومي لا ماشين ا كافي، الومي باغ اكزومبل لا ماشين ا كافي كتشعلها. ثاني حاجه كدير مثلا الكابسول ولا كدير الكافي. troisième chose كتكليكي مثلا على لو بوطون مثلا ديماري ولا جو سي با. مي هادوك لي اكسيون اللي كدير نتايا الومي باغ اكزومبل كتمشي عاوتاني كدير الكابسول اكسيتير، هادو هما لي اكتيفيتي اللي كيدير في ان بروسيسوس ميتي هي لا بريباراسيون ديال الكافي. فهمتوا؟ يعني مثلا كتحاول تشرح في هاد لو دياغرام لونسومبل ديال لي زيتاب اي لونسومبل ديال لي اكتيفيتي اللي خاصهم يداروا باش دير واحد لاكسيون جلوبال، ولا واحد باش ديفيني واحد البروسيسوس ميتي. مفهوم؟ جيسبر انكم تكونوا فهمتوا. لو بوت ديال هاد لو دياغرام هو انه كيمكن لينا اننا نتوقعوا ونستيميو كاع لي طاش اللي كيداروا، حيت لو بوت ديال هاد الدياغرام هي انه كيمكن لينا لا كومبريونسيون ديال السيستيم ديالنا، كيفاسيليتي لينا لا كومبريونسيون ديال الفيتور سيستيم، ماشي حتى السيستيم مي الفيتور سيستيم، حيت هاد لي دياغرام كيديروا قبل نورمالمون قبل من لا كرياسيون ديال السيستيم. دونك غالبا ملي كنبغيو نديرو واحد لو سيستيم كتكون عندنا واحد ليطاب ديال الشيفراج، واحد ليطاب ديال ريداكسيون ديال لي سبيسيفيكاسيون دو بوزوان اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك كنحاولوا نديرو هاد لي دياغرام اكسيتيرا باش نستيميو لي طاش ديالنا. دونك خاصني نفهم انه الا بغيت ندير ليستيماسيون ديال واحد لاطاش، ملي كندوي على ليستيماسيون كندوي على ليستيماسيون ديال لو كو وكندوي على ليستيماسيون ديال لو طون. هاد ان شاء الله غنحاولوا نشوفوا هاد لي كور ان شاء الله اون ديتاي في لا جيستيون ديال لو بروجي. مي ملي كنبغيو نديرو هاد لي جيستيون باغ اكزومبل ديال هاد لي دو، ضروري خاصنا نكونوا فاهمين لو سيستيم، وباش نفهموا لي سيستيم ولي طاش وبلي لي اكتيفيتي اللي خاصهم يداروا كنجيو للدياغرام داكتيفيتي. مفهوم؟ دونك هذا راه فريمون امبورطون هاد لو دياغرام. دونك كيف ما قلت لكم انا لو دياغرام لو بوت ديالو هو كيشرح لينا اشنو هما لي اكتيفيتي اللي كيداروا باش نديفينيو واحد البروسيس ميتي، وبلياه باش نديفينيو واحد لاكتيفيتي جلوبال. نتمنى انكم فهمتوا هاد لا بارتي. كيف ما كاع لي دياغرام كاين بزاف ديال لي نوسيون او بيان لي نوتاسيون اللي خاصكم تفهموهم باش ديفينيو هاد لو دياغرام. مفهوم؟ مفهوم. دونك اول حاجه كيف ما كتشوفوا كاين شي حوايج اللي كيتشابهوا بالنسبه للدياغرام ديتا ترانزيسيون. باغ اكزومبل هادي كيف ما شفنا هذا البوان دو ديبار. توجور كاع لي سيستيم عندنا كيكون ان سول بوان دو ديبار اي بليزيور ايتا دو سورتي. نعطيكم ان اكزومبل بحال واحد الفونكسيون كيكونوا فيها مثلا بليزيور بارامتر باغ اكزومبل مثلا، ولكن كيقدر يكون بليزيور اوتور.
return. البوان دونطري هو ملي كتعيط هاد الفونكسيون. بوان دونطري واحد ما يمكنش لك مثلا دير بزاف ديال الحوايج باش تدخل هاد الفونكسيون، باش تدخل لها خاصك تعيط لها. كاين بزاف ديال لي بارامتر، ولكن لو بوت هو انه كيكونوا بليزيور روتور. دونك بليزيور روتور هما ايتا فينال. وملي كندوي على البوان دونطري مثلا لابيلاسيون باش تدخل لهاد لا فونكسيون هو ليتا دونطري. دونك حاولوا تفهموها بحال هكا. ايتا دونطري كتكون وحده مي بليزيور ايتا دو سورتي. دونك اول حاجه شفنا هو لو بوين دو ديبار. هذا توجور كتكون دائره وعامره من الداخل، عامره من الداخل. ايتا فينال كتكون دائره عامره من الداخل، ولكن كتكون داير عليها واحد دائره واحده اخرى. هذه اول حاجه. ثاني حاجه لاكتيفيتي بحال لي كا ديتيليزاسيون. هذه كتكون اكتيفيتي بحال اكتيفيتي بحال ليتا بحال الكا ديتيليزاسيون. دونك كنديروا ليها بحال هكا، بحال الشكل البيضاوي. وتوجور كندومونديكم انكم ديروا لو نون ou bien la phrase كتبدا بان فيرب. recevoir commande vidéo باغ اكزومبل. هذا هو واحد السيستم ملي كنبغيو نديروا واحد لا كوموند. كيفاش كيكون عندنا كتكون باغ اكزومبل عندنا واحد الرياليزاسيون ديال لا كوموند، كيكون عندنا سيرفيس كليون سيرفيس فينانسي. مفهوم؟ باش كندير واحد الكوموند هادو كاملين كيتلياو. سيرفيس كليون اول حاجه كيدير، يعني هذا هو الديبي دونطري. من هنا كنبدا القرايه. اول حاجه كيدير لا ريسيبسيون بيان كي ريسوا لا كوموند. كتجي واحد لا كوموند ابري هذه كتسمى اكتيفيتي اكسيون. سافيدير واحد كيلكو شوز اللي كيدار. حنا درنا واحد لاكسيون هي اننا وصلتنا لا كوموند. ثالث حاجه هادو هما لي زاكتور ديالنا. لي زاكتور هنا كنسميهم في الدياغرام داكتيفيتي كيتسماو لي بارتيسيون. علاش لي بارتيسيون؟ حيت كتشوفوا انهم مفرقين. دونك لو بوت ديال الدياغرام داكتيفيتي بحال كندير واحد لا ليزيون ما بين الدياغرام دو سيكون دياغرام ديتا ترانزيسيون اون غرو في لي نوتاسيون اكسيتيرا. كيكون عندنا لو دياغرام دو كا ديتيليزاسيون اللي هو اللي كيعطيني لي زاكتور اكسيتيرا، كيعطيني لي زاكسيون اللي لداخل. وكناخذ من الدياغرام دو كلاس كناخذ لي ميثود باش كنحاول نغوفورموليهم باش ندير هاد لو تريتمون اللي كيكون هنا. مفهوم؟ دونك من لو دياغرام دو كا ديتيليزاسيون خدينا لي زاكتور كيف ما كتشوفوا رياليزاسيون باغ اكزومبل سيرفيس كليون سيرفيس فينانسيي. سي سون باغ اكزومبل غالبا ما كتلقاوهم انهم هما لي زاكتور. مفهوم؟ دونك رياليزاسيون هنا مثلا كنقولوا الريسبونسابل مثلا دو الرياليزاسيون ديال الكوموند. مي بون حنا غالبا كتشوفوا ان هنا كتلقاو لي زاكتور ديال دياغرام دو كا ديتيليزاسيون. مفهوم؟ درنا لا ريسيبسيون ديال الكوموند، شفنا لي بارتيسيون، عندنا سيرفيس فينانسيي سيرفيس كليون اي رياليزاسيون. هذا كيتسمى ديبرونشمون. ça veut dire quoi ديبرونشمون هذه كتسمى ديجا اون ترانزيسيون. ديبرونشمون الاشياء هذه هو ملي كتكون واحد البوان دونطري وكيكونوا بليزيور سورتي بحال لي فورشيت. فورشيت كتكون دايره بحال هكا بوم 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 اوبلا. مفهوم؟ دونك كتكون واحد البوان دونطري في diagramme d'activité كنسميهم دي برونشمون. ça veut dire انه كتكون واحد لونطري وكيكونوا بليزيور سورتي اللي كيكزيكوتاو. جو دي با دي ترانزيسيون فريمون باراليل، مي لو بوت هو انه كتكون وحده داخله اي بليزيور سورتي. هنايا كيف ما كتشوفوا عندنا وحده جات لغومبلير كوموند وعندنا وحده اونفويي فاكتور. دونك غومبلير كوموند ديجا درت لا ترانزيسيون. شكون اللي ريسبونسابل عليها؟ هي الرياليزاسيون. اللي دار لا كوموند كي غومبلير لا كوموند. وهنايا كتسمى نو دوبجي. هذا ان شاء الله غادي نحاول نشوفوا ابري. نو دوبجي هو واحد لوبجي اللي كيدار لي لا كونستركسيون. هنا بحال كندويو على دياغرام دو كلاس اكزاكتوم. كندويو على دياغرام دو كلاس. هنا تيكزيكوتا لينا تكريا لينا واحد لوبجي اللي كيتسمى كوموند ملي درنا لومبليساج ديال لا كوموند ديالنا. مفهوم؟ دونك هنايا كنشوفوا انه زاد عندنا واحد لوبجي اللي كيتسمى كوموند. مفهوم؟ وهنا لو بوت ديال هاد الدياغرام كيف ما كتشوفوا حاجه واحده اخرى هو اننا كنحاول نتراسي لي فلو دو دوني. ça veut dire هادوك جميع ملي كتشوف كتقرا كتشوف مثلا واحد لوبجي امتى تكريا لوبجي فين دازت لا دوني اكسيتيرا. دونك حتى لا جيستيون ديال الدوني كيكون كي كومبليتي لك داك لو دياغرام داكتيفيتي
ماشي كي كومبليتي لك داك لو دياغرام دو كلاس اللي ديجا شفنا. دونك ملي كتكريا لا كوموند كنليفريو لا كوموند، وهنايا كيتسماو دي جوانتور. لي جوانتور اشنا هما؟ كيف ما لو دياغرام او بيان لي سكيول، لي جوانتور هو واحد ليزيون اللي كتكون من بلوزيور كلاس. هنا في الدياغرام داكتيفيتي مي هي واحد ليزيون اللي كتكون اونتر بلوزيور اكتيفيتي كيف ما كتشوفوا. هاد كلوتوري كوموند ما كتكلوتورا الا اذا درنا لا recevoir, ça veut dire la réception ديال paiement ودرنا ليفريزون ديال الكوموند. دونك هادي بحال واحد البوليسي اللي كيكون واقف هنا. تقدر تريبون، حنا ما كنقولش لك انهم غنتوصلوا بلي دو اكتيفيتي او ميم طون، مي باغ اكزومبل جات هذه هي الاولى. الا كانت هذه هي الاولى فخاصني نبقى نتسنى حتى توصلني هذه عاد باش نكلوتوري الكوموند. مفهوم؟ حيت حنا ملي كنديروا هاد دي برونشمون هاد لي جوانتور، حيت هاد ليكزيكسيون ديال هاد الكوموند ça veut dire clôture commande راها راهينه بهاد لي دو اكسيون ou bien لي دو اكتيفيتي. اي دونك باش ندير هنا واحد الكونترول انه خاصهم ضروري يوصلوني بجوج باش نكلوتور الكوموند، خاصني ندير واحد جوانتور. دونك جوانتور هي بليزيور ترانزيسيون اونترونت اللي كيدخلوا بجوج، وكتكون عندي اون ترانزيسيون سور 30 وحده اللي خارجه. دونك هي العكس ديال ديبونشمون، كيفدير ان العكس ديال لا فورشيت. قلب الفورشيطه، دونك عندك فورشيطه بحال هكا، هذه كتسمى ديبونشمون. الا قلبتيها شدها بحال هكا، هذه هي جوانتور. مفهوم؟ دونك ديما فهمها بفورشيطه. وكيف ما قلت لكم ليتا تيرمينال هي هذه، دونك كتكون سيركل عامره ودايره بها سيركل خالي. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا لي نوتاسيون. دونك كيف ما قلت لكم توجور كيكون عندنا بوين انيسيال اي بليزيور ايتا فينو، وحاولوا تفهموها بحال واحد الفونكسيون كتقدر يكونوا فيها بليزيور ايتا سورتي، ça veut dire بليزيور يتورن. باغ كونطخ انا لو بوين ديبار توجور كيكون ان سول، حيت الا بغيتي تعيط على ديك الفونكسيون كتدخلها بلو نون اكسيتيرا. ما نقولوش ليا نقدروا نعيطوا لها في بزاف ديال البلايص، ولكن ملي كتعيط لها في بزاف ديال البلايص كتدخل من جهه واحده، ما كتدخلش من بزاف ديال الجوي. مفهوم؟ نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. مي هذه راها غير صالحه للجميع تقريبا لي دياغرام. ملي كيكون عندكم لي زيتا فينو او بيان ملي كتعودوا على ليتا انيسيال اي لي زيتا فينو، توجور عرفوا ان البوين دونطري راه واحد، ويقدروا يكونوا بليزيور بوين سورتي او بيان بليزيور ايتا فينو. سينكرونيزاسيون. دونك هنا شفنا دي برونشمون، هنايا غنشوفوا لا بار دو سينكرونيزاسيون اللي هي هادي. ملي كندويو على لا سينكرونيزاسيون بحال ملي كندويو على الديبرونشمون، راه سي لا ميم شوز. ça veut dire انه كتكون عندك ترانزيسيون دونطري اي بليزيور ترانزيسيون سورتي. مفهوم؟ une transition entrante et plusieurs transitions sortantes. دونك هذه راه ديجا شرحتها لكم. راه كيف ما قلت لكم باش الا كان عندكم على حساب لو بروف اكسيتيرا، مي بارفوا كيدومونديكم انكم تعطيو دي ديفينيسيون افون لا كرياسيون ديال لو دياغرام اكسيتيرا، باش يشوف انكم واش عارفين لو دياغرام اكسيتيرا. مي بون الا كنتي غتجاوب مزيان فسا دير انه فاهموا. انا شوي كونتر، مي بارفوا جو ريسيو دي كيسيون ديال لي ستوديون اللي كيطلبوا مني انني مثلا كنت درت لكم واحد لا ميثود انني كنكتبها في لو كور، مي طلبوا مني انني ندير واحد لو ديابو اكسيتيرا، مي ما عرفتش حيت الاراء كتنقسم. دونك كنحاول انني ندير في هذا لو كور باغ اكزومبل كيكون سو فورم دو باوربوينت، وكنحاول انني نشرح لكم اون باراليل. مي بون كيف ما قلت لكم هو ديبونشمون، وهذه هي لا بار دو سينكرونيزاسيون. دونك ملي كندوي على ديبونشمون بليزيور او بيان ان سول transition entrante et plusieurs transitions sortantes. هنايا ملي كيكونوا بزاف داخلين وحده خارجه راه كندويو على لي جوانتور. دونك هادشي راه ديجا شفناه. حاجه واحده اخرى، une barre de synchronisation ما كتكونش عندي بحال هكا. توجور ملي كيكون عندي بليزيور باغ اكزومبل اونطري وحده خارجه، ولا وحده خارجه وبزاف داخلين، وحده داخله وبزاف خارجين. دونك ما يمكنش لك انك دير مثلا وحده ودير باغ دو سينكرونيزاسيون تخرج منها وحده، هذه غلطه.
دونك كتكاشي هادي وكدير ديريكتومون باغ اكزومبل نيو اكتيفيتي 1 نيو اكتيفيتي 2 مفهوم. دونك توجور الا كان عندك وحده اكتيفيتي مع اكتيفيتي ما كاينش لاش دير لا بار دو سينكرونيزاسيون مفهوم. دونك لا بار دو سينكرونيزاسيون كنديروها الا كان عندي مثلا كيف ما قلت لكم بزاف ديال لي كا سوا داخلين سوا خارجين. المهم سي افو دو جيري لي كا، مي باش تشوف وحده بحال هكا مع وحده خارجه ما كاينش لاش دير لا بار دو سينكرونيزاسيون. كاين ان بروبليم اللي لقيناه مع هاد لا بار دو سينكرونيزاسيون اللي هما انه هاد لا بار اللي قلت لكم اللي هنا ça veut dire دي برونشمون لي جوانتور ما كيريبونديوش لينا على واحد لي بروبليم اللي كنلقاهم. باغ اكزومبل لي كونديسيون داتونت مفهوم. دونك كيف ما قلت لكم انه في لابار ما كتقدرش انك تعرف مثلا اكتيفيتي واحد الا كانت فاليد وهاد لي كونديسيون اكسيتيرا ما كيتريتاوش لينا لي ديلي. باغ اكزومبل الا كانت خاصني نبقى نتسنى ليفريزون باغ اكزومبل ولا البيومون 1 heure الا ما جاتش دونك كنانولي باغ اكزومبل لا كوموند ou bien l'activité 2 par exemple. دونك هاد لي كا بحال هكا ما كيجيوش. دونك غالبا ملي كندويو باغ اكزومبل على الديلي داتونت اي لي كونديسيون بحال هكا غالبا ما كيجيروهمش لينا هاد لي بار دو سينكرونيزاسيون. دونك هنا ملي كنبغيو كندويو على لي نوت ولا كندويو على لي فاليداتور. ملي كندويو على لي ديسيزيون لي التيرناتيف كندويو على واحد السامبل اللي خاصكم تعقلوا به اللي هو اللوزونج بحال هكا، وهذا بحال لا كونديسيون اللي كتكون if ou bien switch. دونك ملي كندويو على لي كونديسيون كيكونوا هنايا خارجين دي ترانزيسيون باغ اكزومبل من هنا من هنا من هنا اكسيتيرا. مي باش نحاول نسيبريمي كيكونوا خارجين غير جوج. دونك سوا كتكون هاد الكونديسيون ولا هاد لا ديسيزيون فري ou bien fou مفهوم. دونك نقدر نخرج باغ اكزومبل واحده اخرى من هنا مي ماشي مشكل. دونك ملي كندويو على لي سويتش هنا كندويو على لي ديسيزيون. قلنا انه لو بروبليم ديال لي بار انه ما كتمكنش لينا اننا نتريتاو هاد لي كا بحال هكا هاد لي ديسيزيون اكسيتيرا كنفيريفيو واش الكوموند ديجا فاليد ما فاليدش. دونك هادي جو بونس انكم ديجا شفتوا هاد لا كيسيون في البدايه. مي بون حنا دابا غنبداو نديطايو لي شوز. وصلتنا واحد لا كوموند اكسيتيرا قبل ما ندير هاد لو بروبليم اللي كان عندي انا هنا ما كنتش درتو ديجا كندير رومبلير كوموند اكسيتيرا انفويي فاكتور مي ما فيريفيتش ديجا واش الكوموند فاليد ولا ماشي فاليد. دونك اول حاجه ملي ندير لا ريسيبسيون ملي غنوصل واحد لا كوموند خاصني نفيريفي ديجا واحد الكوموند واش راها فاليد ولا ما فاليدش، واش كاينه في ستوك ما كايناش في ستوك اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك كاين بزاف ديال الحوايج اللي خاصهم يتفيريفيا لا كونتيتي البيومون واش فاليد ماشي فاليد. بون كاين بزاف ديال الحوايج هنا. الا كانت الكوموند فاليد كنقول راه كوموند فاليد. دونك هذا هو اللوزونج، هذه هي لا كيسيون كون سوبوز واش الكوموند فاليد. الا كانت فاليد دونك كنديروها اونتر هاد لي زاكولاد. الا كانت كوموند فاليد وي كندير بورسويت دي اكتيفيتي ça veut dire كنكمل التريتمون. الا كانت كوموند نون فاليد كنرفوزي باغ اكزومبل لا كوموند اي كلوتوري كوموند باغ اكزومبل. bien j'envoie واحد الميل ou bien l'utilisateur hop هادي فيرمي وتا هادي في لافان حتى هي كتبوينت على هاد الترانزيسيون على هاد لاكتيفيتي. مي بون باش تعرفوا جوست ليتيليزاسيون ديال لي ديسيزيون اي لي التيرناتيف. دونك هنا كيكون عندي دي فاليداتور كيكون هذا هو الرمز ديالو معين لوزونج. فوالا كندير باغ اكزومبل هذا commande valide pour poser la question باش نعرفوا هذا اش من كونديسيون. الا كانت commande non valide هاد التريتمون ديالها، كانت commande valide هاد التريتمون ديالها. حاجه واحده اخرى دونك كرياسيون دي بروسيسوس. كاينه واحد البروسيسوس كان عندنا تيست ايرور باغ اكزومبل الا كان ليرور ها هو هنا اوتوماتيكمون هذه كتكون ايلز. الا كان هذا ايرور فوالا لوغ ديرور ايتا فينال. الا كان ايلز كندير poursuite ديال لاكتيفيتي ديالي. دونك هنا كتكمل التريتمون مفهوم. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لا بارتي. نحاولوا هنايا ندويو على باغ اكزومبل ملي كتمشي لابونك. كتمشي لابونك كتبغي دير مثلا كتمشي للكاب باغ اكزومبل كتحاول انك
تخرج مثلا واحد 100 درهم مثلا، كتدخل لا كارت كي انترودوي لك الكود انتروداكسيون كود، كتدخل كدير فيريفيكاسيون كود، كيقول لك طابي لو كود عندك 3 فوا. الا كان الكود مثلا كتبوزي لا كيسيون كيقول لك واش الكود كوريكت، الا كان لو كود انكوريكت نورمالمون هنا كيكونوا عندنا لو نومبر دو سي خاصو يكون ما مديوراش نومبر دو سي inférieur à 3 inférieur à 3. الا كان vrai مثلا premier essai كيقول لك introduction du code vérification du code deuxième fois else الا كان est égal à 3 كيبلوكي لك لا كارت مفهوم. sinon الا كان correct كيقدر مثلا تكمل لي زاكسيون ديالك، اطلع على الرصيد تخرج الفلوس اكسيتيرا. مفهوم. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لي التيرناتيف وهاد لي ديسيزيون. دونك كود هادي كتسمى لي سويتش حيت كدير بليزيور كا، فوالا لو كا الاولاني لو كا الثاني هذا سويتش جلوبال كود كوريكت بحال كدير دي فيريفيكاسيون اكسيتيرا. دونك بروميير ايسي دوزيام ايسي، مي هذا راهم اشنا هما دي سويتش حيت كان ديطاي. مي الا درت نومبر ديسي انفيريور ا 3 الا كان فغي غنخرج غير واحد فو غندير بلوكاج دو لا كارت. دونك هنا كندوي على لي ديسيزيون، هنا كندوي على اف. مي الا سوبريميت هاد لو كود هاد الاحمر هاد الشيء اللي درت هنا كندوي على لي سويتش. علاش؟ حيت ديطاييت البروسيسوس. دونك اوليو انني ندير واحد لي كونديسيون جلوبال. دونك فوالا كود كوريكت نومبر ديسي انفيريور ا 3 نجي نيشان انا هنايا، من هنا نجي نيشان هنايا، سينو الا ما كانش راه غيجي لهنا. مفهوم. مي انا ملي جيت درت واحد اخر وبديت كنديطاي بروميير ايسي دوزيام ايسي هادو مثلا تخوازيام ايسي اكسيتيرا، دونك هنا كندوي على لي سويتش. هنا غتبدا شويه الروينه. مفهوم. بون راه نتمنى انكم تكونوا فهمتوا، الا ما فهمتوش ان شاء الله في لي زيكزارسيس غنحاولوا نفهموا اون ديتاي، مي غير باش نشرح لكم كيفاش كنديروا لي اف و لي سويتش. هنا عاوتاني دي ديسيزيون بيومون ديسيزيون بيومون اسبيس كتكري le reçu par exemple. sinon demande d'autorisation. donc هذا الا كان paiement في l'espèce. sinon paiement par exemple par carte كان demander l'autorisation par exemple ديال la banque الا كان vrai etc. bon كنكريو reçu. مي هذا كيف ما قلت لكم جلوبال ما كيتبانش لكم لي تريتمون. مي بون هنايا ملي غنجيو هذا كان خاصو يدار في الاول، مي انا ديجا شرحت لكم اكتيفيتي. اكتيفيتي كيف ما قلت لكم هي واحد الحاجه، واحد التريتمون، واحد لاكسيون اللي كدار في واحد البروسيسوس. كيف ما شفنا انه باش كندير لا ماشينه كافي مثلا، كنبغي ندير كافي كناليمي لا ماشينه كافي. دونك هاد لاكسيون كدار باش ندير انا لا بريباراسيون ديال الكافي ديالي. دونك هذه كتسمى اكتيفيتي. مفهوم. دونك هادو غا باش تنوطيو هادوك لي ديفينيسيون بساط اكسيتيرا باش تجاوبوا على لي كيسيون ديال لي ديفينيسيون في ليكزام ان شاء الله. حاجه واحده اخرى خاصكم تعرفوا ان في لو نومبر ديال لي ترانزيسيون ما كاينش كونترانت مثلا في لونطري و سورتي ديال لو نومبر. دير حتى مليار، المهم حاول تلقى لا فيزيبيليتي وحاول تيفيتي لا ريبيتيسيون. مفهوم. مي ابار سا راه ما كايناش كونترانت سور لو نومبر، سوا ديال لي ترانزيسيون 30 سوا ديال لي ترانزيسيون سور 30 ديال واحد لاكتيفيتي. مي كيقول لك هنا خاصك تعرف واحد الحاجه، ما كايناش دي ترانزيسيون، ما كاينش واحد لي كونترانت، مي انه راه لا سورتي مثلا هنا ملي كنخرج راه هذا كيديكلونشا اوتوماتيكمون ملي كنخرج من عند هذا. مفهوم. دونك هذا هو لو بوت ديال هاد الديابو. راه لي ترانزيسيون étant donné que les transitions de sortie sont déclenchées implicitement à la fin de l'activité. دونك هنا راه ملي كنخرج هادو بثلاثه كيديكلونشا. حاجه وحده خاصكم تعرفوا انهم هادو بثلاثه راهم ما كيتيكيوتاوش اون باراليل ملي كنخرج. دونك هذا راه كيتيكيوتا. حاجه وحده اللي كنعرفوا ان هذا نيو اكتيفيتي 5 6 3 كيديكلونشاو
à la fin ديال recevoir une commande ملي كنخرج هنا ولكن ما كنعرفوش شكون هو اللي تيكزيكوتا الاول الثاني الثالث etc. Donc les activités de sortie sont-ils exécutées parallèlement, séquentiellement, conditionnellement. Parallèlement ça veut dire oui كيديكلونشاو حنا اللي كنعرفوا انهم كيديكلونشاو ولكن شكون واش هذا الاول الثاني ثلاثه اون باراليل اكسيتيرا دونك هذا ما كنعرفوش مفهوم مي pour éviter ça داكشي علاش درنا لي barres de synchronisation دونك كندورو ونرجعوا لي barres de synchronisation دونك ملي كنديروا بحال هكا راه هادو كيتيكيتاو اون باراليل بحال هكا كيتيكيتاو اون سيكونسيال مفهوم هادي à éviter بغيتي الباراليل ها الباراليل بغيتي السيكونسيال ها السيكونسيال بغيتي maintenant les conditions كدير لوجونج activité hop كتجي باغ اكزومبل فري هادي سينون كتيكزيكوتي هاد لي دو اون باراليل مفهوم دونك دابا راك وصلتي لواحد لو بوين اللي خاصك تبدا تعرف واش هاد لي اكتيفيتي خاصهم يتيكزيكوتاو اون باراليل ولا لا حيت الا عقلتو في الاول ديال لا فيديو اش قلت لكم ان هاد ليكريتور كنديروها بوسيبل ماشي غلطه مي خاصك تعرف واش ملي كدوي على لي اكتيفيتي باراليل كندوي على لا بار دو جوانتور لا بار دو سينكرونيزاسيون سيكونسيال وحده تابع وحده اي سينون دابا ولا عندك لوجونج ولا عندك كيفاش دير لي كونديسيون اي لي التيرناتيف هادي قلت لكم انه خاصها دار مي ما ديرش ليا هنايا مثلا واحد البار دو سينكرونيزاسيون ودير ترانزيسيون ما بين اكتيفيتي و اكتيفيتي هادي راها غلطه اي هنايا توجور كندوي على واحد لا نوسيون دو غارد واحد لا نوسيون دو فاليداتور دونك هادو واحد لوجونج هنا هاد لا كونديسيون دو غارد علاش سميناها كونديسيون دو غارد حيت كتجي لينا باش كتفيريفي كيف ما قلت لكم بوليسي واقف هنا حركتي الضوء الاحمر مخالفه ديكتي في الضوء في الخضر الله يسهل عليك مفهوم دونك وصلت لك لا كوموند فاليد راه نكمل التريتمون ماشي فاليد غتحبس عليا هادشي مفهوم دونك بحال نحنا دخلتي لاشين تفرجتي في فيديو عجبك خلي كومونتير تابونا في لاشين ما عجبكش لا فيديو تابونا في لاشين وخلي كومونتير ولكن ما ديرش ما تهربش ما تفرجش وتهرب مفهوم دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هادشي حاجه واحده اخرى قلنا لكم ان لي ترانزيسيون توجور كيقدروا يكونوا بوف افوار مفهوم واحد ليفينمون اللي كيديكلونشي داك لي ترانزيسيون ما كنشوفوش هادشي بزاف مفهوم ما كنشوفوش هادشي بزاف مي اللي خاصكم تعرفوا انه كتكون عندك واحد لاكسيون كتكون عندك واحد لا ترانزيسيون كتكون عندك واحد لاكتيفيتي شدوا لي هادو الدياغرام بحال هكا صافي كافي كتاجوتي عليهم لي بارتيسيون مفهوم هاد لي بارتيسيون كيف ما قلت لكم لي ريسبونسابل او بيان لو شون دو ريسبونسابيلتي سا فو دير هنا ملي كنجي نقرا كنشوف ان مثلا سيرفيس كليون اشنو هما لي اكتيفيتي لي ريسبونسابل عليهم سيرفيس فينانسيي شنو هما لي شون لي ريسبونسابل عليهم او بيان لي اكتيفيتي اكسيتيرا دونك هادشي علاش درنا هاد لي بارتيسيون هاد لي بارتيسيون pour visibilité la lecture ديال الدياغرام et pour faciliter la lisibilité donc toujours la lisibilité كتبوزي بروبليم دونك انا ملي كنجي نشوف مثلا لي ريسبونسابل او بيان لي اكتيفيتي لي ريسبونسابل ليهم سيرفيس كليون ما نجيش نقرا هنا غنجي ديريكتومون نقرا هنا وغنشوف كاع لي اكتيفيتي اللي كيدار دونك الدوله بعد غدا مثلا الا وقع واحد البروبليم في واحد لا كوموند غنجي انا نشوف شكون لي ريسبونسابل على ديك لاكتيفيتي اللي وقع فيها البروبليم كنجي نقلب على لاكتيفيتي لاكتيفيتي ها هي هنا دونك كنشوف سيرفيس كليون صافي سيرفيس كليون لي ريسبونسابل مفهوم دونك هادشي علاش درنا هاد لي بارتيسيون البارتيسيونمون ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا اون ديتاي في لي زيكزارسيس باش شوا كيف ما كنقولوا دونك اي حاجه كتكون عندك فيها ريسبونسابيلتي مثلا في الدياغرام سوا بيي مثلا سيرفيس كليون كونطابيليتي سيرفيس فاكتوراسيون كيكون عندك مثلا كليون هنا كندوي على لي اكتور بيان لي بيرسون كتقدر عندك حتى لي زونتيتي مثلا هنا ملي كدوي على واحد لا باز دو دوني اكسيتيرا حتى هي كتحاول تانتيغريها مي انا حابه لو انك تمونسيونيها ولكن ديتايي
الا كان عندك هاد لي بارتي تكنيك باز دو دوني سيستيم دو بيومون ريزو ايتترا، انا كنفضل انهم نخليو في diagramme d'infrastructure. مي بون هنايا في الدياغرام داكتيفيتي لافونتاج انه كيغروبي لك لابليكاسيون كامله، دونك كتشوف فيه لابليكاسيون كامله، التريتمون كاملين، لي اكتور كاملين، لي ريسبونسابل كاملين. دونك هذا هو لو بوت ديال الدياغرام داكتيفيتي. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا ولو شويه لو بوت اي هاد لو كور. كيف ما العاده ما تنساوناش بالدعاء، و ورمضان مبارك كريم، حيت هاد لا فيديو كنسجل فيها ان شاء الله وحنا صايمين. دونك ما تنساوناش بالدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.